السلام عليكم، مرحبا بالناس راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس راهم معنا، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا، قبل لا نبداو ماذا بكم عطونا شغلوا كيسموه يا ربي الجرس، تفعيل الجرس و j'aime، commentaire. المهم اليوم جينا نتكلموا على وزير السيوفة السابق، يعني رئيس الوزير السابق، يعني وين الكذب، يعني يقول لك وصل للكذاب تال باب الدار. شاهدنا كيفاش وين تلقيت الرد عنيف. نتمنى ان شاء الله بربي ترد، نتمنى ترد. راك تشوف كيفاش، وحنا على بالنا، انا عندي تصريحات تاعك، يعني كنت كل يوم تخرج تقول باللي يا ودي نحن مع المغرب وننظموا مع المغرب ونديروا مع المغرب. نتايا تاع السيوفه نتايا قادر بصح اليوم وين ماشي من شوف، روحوا نقول لكم، روحوا نقول لكم باش تبغي بلادك، ماشي حتى تعاير موريتانيا وتعاير النيجر وتعاير تونس وتعاير مصر وتعاير السعودية وتعاير قطر وتعاير المغرب وتعاير باش تبان باللي انت وطني. خويا كاين ناس راهم يخدموا في الخفاء وطنيين، ما يعايرلك لا فلان لا فلتان لا والو، ماشي باش تقلب منصب باش تعاير الناس. هذه قلتها لكم لا زمان، باش تا يخرج شوبير، تشوف شوبير يعاير في موريتانيا ويعاير في مصر ويعاير في تونس ويعاير من ويعاير من، شوبير والله لا راجل والله لا وطني. لا لا، نبغي بلادي، انا عارف كي نبغي بلادي، نبغي بلادي، انا عارف كي نبغي بلادي، ما نعاير تا واحد، بصح نخدم لبلادي. ماشي نجي في قنوات ولا نجي في قناة تاعي هذه ونكماصا نحلل ونحرم حسب الكرسي اللي راني باغية. لا، أنا كنا قادرين نخرج تعاير من معايرة سهلة، المعايرة العيب لا في ساعة، العيب لا في ساعة. بصح شوف داير، شوف داير كيفاش راك تهدر، شوف كيفاش راك تكلم. راك تشوف وين قال لك راك تشوف قال لك قال جداتي مغربية. راك تشوف ها راه وين روح رد عليهم، بهدلوك. وين توصل روحك، يعني تروح القناة تاع يوتيوب، فيسبوك، انستغرام، عند الصوار، عند الاخر، عند من تخرج وتزيد تدمر في يوتيوبر يعاير، تزيد تدمر في يوتيوبر يطيح على كسموه هذاك بيراف تاع لا فلان تاع لا فلان، باينة. تشوف وين راكم رايحين، وين غادي توصلوا، وين غادي توصلوا محسوب، وين زعما حاجة كبيرة راك دير فيها، ماشي حاجة كبيرة. يعني ما من الدولة ما تبغيش هكا هذا الهراج، هذا البهرجه هذه اللي ديروها، هذه بيت تكون مسؤول، ماشي بالبهرجه، ماشي بالشعبويه باش تكون مسؤول. مسؤول لازم يتطلب يعني رزانه ومنا. كي تكون نتايا بيت تدخل بوليسي، بيت تدخل يشوفوك، يعني غادي يعطوك امانه، غادي يعطوك من، غادي يعطوك من، غادي انت كي خصك تفهم. هذه غير مثال، انت من قناة لقناه تعاير من تعاير من تعاير من تعاير من تعاير، من بعد تسكت، ومن بعد تعاود تولي، ومن بعد يعني تخرجوا حسب الهواء تاعكم والمناسبات، يعني تاع احداث ومناسبات. غدوه ان شاء الله ما كان والو، صايك ما كان والو، تروحوا تنسوا بالك وقارعوا كاش بلاد نشعلوها مع بلاد، تخرجوا فين تكسروا فينك وطنيين تكسروا. لا، الوطنية ماشي تعاير الناس، لا بيت تدي شهادة تاع وطنية ولا منصب ولا، ماشي تعاير الناس وتعايش الناس. خدم بلادك، خدم واسكت، خدم واسكت، تنال منصب بصحتك، بصح بالاتقان، ماشي دروك تروح من بزاف باينة بلي تجري مور الكرسي، ماشي كيما هكا، ماشي كيما راك تجري مور الكرسي. انت الناس تعاير في الغاشي غير باش تدي كرسي، تما انت ما عندكش projet، عندك صرتها كاع تشوف نعاير فلان، نعاير هذيك، نعاير ديك، ايا بالك يشوفوني، بالك يقولوا راه حنا هذا. لا، ماشي كيما هكا. لا، العمل لازم كي يعطوك منصب بين، خلي اسمك الناس تهدر عليك، خلي الناس تهدر عليك، ماشي كيما هكا. المغرب عندهم من نساء، ها المغرب عندهم من، ها المغرب عندهم من، ها عندهم من. عندك قطات. انت مبلعينهم، رانا مبلعينهم بالجبس حنايا، هذو لهم يدوروا مبلعينهم بالجبس. يا ابني بركة تشكل صاحبي، ماشي كيما هكا. وقلنا لكم بيت دي منصب ماشي سوري دوري، سوري دوري يا زرقاء، سوري دوري، هاو سوري دوري يا زرقاء، باليوتيوب بالفيسبوك، قناة عند مستر بيبي ولا معك ديتي ولا معك عيطولو، روح للشروق، روح للنهار، روح للحياة، روح للوطن، روح الجرائد، البساط، السوايع، لامبا لامبا، كوست في لامبا تخرج تهدر، نتايا تاكل في لامبا تخرج تهدر. راك تشوف كيفاش ردوا عليك، ها راه وين ردوا عليك، رد عليك رئيس الاتحاد، رئيس اتحاد تاع العاب القوة. راك تشوف قال لك انت ها كيف ها كيف ها كيف ها كيف ها كيف، ورد عليك بلا باقه، ما عايرك ما وكان يهدر يقول لك اشقائنا الجزائريين، normal، ما عاير ما والو. راك تشوف كيفاش انتوما راك عارف شكاين، راكم عارفين شكاين. انا نقول لكم نتوما على بالك التصريحات تاعكم هذو هنايا، هذو لما يحوسوا على المسؤولية ويحوسوا التصريحات تاعهم غير بريئة. انا نقولها لكم ونعاود، التصريحات تاعكم غير بريئة، غير بريئة. انا ماني ندافع على المغربي، ماني ندافع عليك انا، surtout نتايا مانيش ندافع عليك نتايا، ومانيش ندافع على المغربيين. راني نهدر يعني جاي في الوسط، راني نشوف انت شهدرت وهذوك شهدروا. بصح كي نبقى نشوف اللوم انا تاعنا، اللوم تاعنا نتايا، هذوك ردوا. انا اول مرة شفت، انا اول مرة عرفت، سمعت باللي رئيس اتحاد تاع العاب القوة مغربي، اول مرة سمعت والله، لا اول مرة. بصح نتايا ونعمي لا اله الا الله، انت خليت الناس باش توصلك. راك تشوف كوي قاعد تهدر على بيراف، تهدر على راوراوه، تهدر على انت ما كاش حاجة صح على بالك. ضربه تاع اللي قلت لنا بلي انا اللي جبت بلايلي وبن عمري، انا اللي جبتهم، كنت وزير وبغاو يطردوهم وانا جبتهم. يا ودي كانوا جاو خدام لا تجي نتايا، تا الناس جابت لك، تا الناس قالوا لك. مش كيما هكا، مش كيما هكا وطنية، هذه الوطنية تاعكم مش كيما هكا. انا نقول لك حاسبينا غير هكا تمر ارواح العب وصايكول. واحد لازم يخمم، لازم يعرف كيفاش، لازم واحد يعرف كيفاش يهدر، لازم تهدر، لازم يعني بإتقان، ماشي يطيحوك على راسك ما انا يا المغرب انا من كاين التصريحات تاعو 2019 2000 يعني المغرب ورايح واللي عندهم سبحان الله كاينين هاولي. بعد كي يشوفوا لك ال passeport تاعو، يشوفوك مسافر للمغرب اكثر من داركم، اكثر من رايح لداركم، وبعد تخرجوا تولوا تعايروا. يا مش يقول لك الله يسهل عليك، الله يسهل عليك، بصح ماشي من انا نتوما مشكوك في امركم. ماشي تجي انايا بسبب منصب تعاير الناس وتما انت ما عندكش projet، تما projet في راسك. الشعب الجزائري الدولة راهم منا، جات انا نجي منا ونضرب، رجعت انا نجي منا ونضرب، بالك الدولة تعيط لي تعطيني poste. يا ودي نع الشيطان، هاودي يعطوك poste تاع بالمعايره. هاوي شو عندك صح عاير، شو عندك؟ راك رئيس الاتحادية تاعهم تاع العاب القوة، رئيس الاتحاد الافريقي للالعاب القوة، راك تشوف كيفاش رد عليك. ها راه رد، هيا خرج رد. توصل يقولوا لك تا مسيلمة الكذاب. يا ودي مسيلمة الكذابين بزاف على بالك. راك تشوف وين وصلت روحك؟ بهديله على بالك، والله لا تبهديله. انت راك مسؤول، كنت مسؤول، احترم المنصب اللي كنت فيه. ما يخرجش وزير واحد اخر، ولا ما يخرجوش الناس واحد اخرين. علاه راك تبكي، راك تجري الليل مع النهار باش يعطوك منصب. ماشي كيما هكا منصب، الناس تجيب لك منصب، ماشي انت تجري مور منصب. انا كي نشوف واحد يجري مور منصب نخاف منه. انا كي نسيب واحد يجري مور منصب انا نخاف منه، والله لا نخاف منه. كي نسيب واحد جايبها مور منصب يقول لك هذاك المنصب نديه، هذاك المنصب خطره على الامسيه، خطره بين كذا بالحراش، خطره بين كذا بوزيره، خطره اتحادية الجزائر كره القدم، خطره وينه شنو شوية. عندك projet بصح مش كيما هكا. لا ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجوا لنا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بالجديد. اللي مشي abonné معنا، وما تنساوش تفعيل الجرس.